كي تكون مدير الخير وفعيلك فعيل خير، حتى واحد يجي يعطيك في الظهر، كاين اللي يدافع عليك، كاين اللي يحميك وانت داير بظهرك. هذا مثال حبينا نقولوه على اثاث مستقبل علمة. الحمد لله رانا نخدم لكم سلعه qualité، سلعه premier choix، السلعة اللي تشرف وترفع الراس. des fois حنا نكونوا خدامين كيما هكذا، عندنا خدمة بزاف هارجين، ما نلتاوش بالتعليقات تاع التيك توك والفيسبوك واليوتيوب، ماناش لاتين بهم. حنا les pages هذو نتلاحوا ليهم غير في الليل، الليل من الليل الليل باه نشوفوا التعليقات. des fois نكونوا خدامين يجي واحد هكذا كيما نقولوها صاحب مهنة كيما حنا، يحب يطعن فيك، يحب مثلا يعكرك، يحب مثلا يكسرك، يقول لك مثلا هكذا، يحب يحرق. نلقى المتتبعين تاعي، نلقى الزبائن تاعي، نلقى الزملاء تاعي هما اللي يجاوبوه، مانيش انا. وشحال من واحد هكذا مثلا يجي يحرقنا، يعلق تعليق سلبي، بصح شكون نلقى اللي يدافع علينا؟ المتتبعين، نلقاو les clients، الزبائن اللي يداو علينا. هذه حاجة تشرف. حبيت نقول لكم يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. المثل واش يقول لك؟ يقول لك سقسي المجرب وما تسقسيش الطبيب. الناس اللي تدافع علينا في التعليقات ولا تريكلامي على الناس اللي تحب تحرقنا، الناس قلت لكم المتتبعين اللي يركلامي وعند الناس اللي حب تحرقنا، نقول لكم تلكم الشابو، يعطيكم الصحة. واثاث مستقبل علمة بربي ان شاء الله تبقى ديما معاكم من الاخر. اليوم عندنا الطلبيات كما راكم تشوفوا، هذه الطلبيات اخونا من ولاية عين الدفله، دوموندانا في الموديل اللوزه 7 places في ال tissu parement 3 في رجل inox. حاجة باينة يكون عندك اعداء، حاجة باينة يكون عندك كيما نقولوها غيارين، حاجة باينة تكون عندك الناس اللي تكسرك، لا خاطر له من المستحيل تلقى خدمة نظيفة كيما هذه، خدمة نقية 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 ونظيفه كيما هذه. انا واحد ما يجي يحرقني يحب له، واحد ما يجي مثلا يطعن فيا يحب له. شوف la finition، شوف الاتقان، شوف الدقة في العمل، خدمة نظيفة ولا اروع. وخاصة السعر، انا راني ضرينا كيما نقولوا هذو التجار هذو كيما نقولوا اعداء النجاح، ضريناهم في الخدمة، في ال qualité، في السعر. السعر تاع اللوزه كيما هذا 8 ملايين و700 في رجل inox، 8 ملايين و700 في رجل inox، 8 ملايين و200 في رجل اثر. حاجة باينة يكونوا عندنا اعداء. روحوا الطلبيات اخونا امنوش، هذا من امنوش يعني من الجزائر العاصمة بير خادم، طلب منا موديل شيستر six places في ال jalousie tissu ET1. وشنو كاينه ملاحظة، هو مدير رجل اتر، احنا مركبين inox. المهم انت كي لحقك الصالون يلحقك برجل اتر، غدوه ان شاء الله نعاودوا له فيديو برجل اتر. المهم هذه طلبية اخونا عليه، حبينا نديروا له فيديو هكذا ما يتقلقش على commande تاعو بلي الصالون تاعو جد. وهذه هي الطلبيه تاع اليوم، السعر تاعو 10 ملايين و700. عندنا طلبيات بزاف، وشنو اليوم السبت جانا غاشي بزاف، نص السلعة ما صورناهاش دزيناها، سامحونا. وخلاص صحاب الطلبيات اللي ما صورنا لكم سلعتكم سامحونا، الله غالب اليوم السبت جانا غاشي، ما كانش عندنا الوقت باش نصوروا. انا من المستحيل نصوروا ال clients ندورو هنا، سما حاجة كيما نقولوها تبقى خصوصية خصوصية. هذه اثاث مستقبل العلمة تبقى عنوان للثقة والامانة والمصداقيه. زيارتكم شرفنا toujours، رانا نقول لكم مدينة العلمه حي صبيحيه، والسلام عليكم.